عن جد أنا مقتنعة بهذا الشيء. كنت أتخانق معك كتير بس جواتي أنا بحترمك وبقدر اللي عملتيه.